السلام عليكم ورحمة الله. معكم الشيف سارة وسكان متخصصة في الطبخ التركي. اليوم رايحة ندير لكم وصفة اللي ديتيوها لي بزاف، بوكو دوموندي عبر الماسنجر، اللي هي وصفة الجوزلمة. جوزلمة يعني شكون ما يعرفلهاش، يعني شكون ما يعرفهاش عفوا. اللي راحوا لتركيا اكيد يعرفوها، اللي ما راحوش لتركيا اكيد يسمعوا بها عبر الانترنت او شافوها في التلفزيون. نبداو درك على بركه الله. الوصفه عندنا لهنايا، عندي لهنا نلم بالفارينه، يعني قيس 800 غرام، وعندي لهنا زوج كيسان تاع ماء معبيين، وعندي ملح، مغرف تاع قهوه تاع ملح، وعندي مغرف تاع زوج مغارف كبار تاع زيت النباتي. لهنايا انا نبدا نسحب السوائل، نحطوا نسبه صغيره بركه تاع الزيت. بسم الله. سو كويدم، يعني لهنايا قلت لكم راني حطيت سو يعني الماء، وهذه مقدار هذا تاع الملح تحطوه نص مغرف تاع اون دومي كويير ا كافي، اون دومي كويير ا سوب كبيرة هكذا، دومي كويير ا سوب، او بيان اون كويير ا كافي سال توز يعني. فوالا، نحركوهم شويه ونروحوا نلموا لا كونتيتي تاع الماء هذه، نلموا فيها لا فارين بيان سور بيان افون، لازم تغربلوها. لازم تغربلوها. لهنا رايحه نلمها بالعقل. ونزيد الزيت. هاي ليكم مغرف، بسم الله، وهاي ليكم المغرف الثانية، يعني مش حاجة. ونكملوا نحطوا لا فارين حتى نتحصلوا على اون بات. دونك لهنايا نكمل نلمها ونعاود نرجع لكم. هاوليكم الريزولتا، يعني لازم تجي لاباط خفيفه كيما راكم قاعدين تشوفوا. انا لهنا في زوج كيسان، نزيد شويه فرينه بيان سور، يعني لاباط تجي خفيفه. هاي ليكم، بسم الله. شوفوا نعجنها بهذه الطريقه، يعني جوست لميتها كيما راكم قاعدين تشوفوا. شوفوا مليح القوام تاعها، راهي تتلصق شويه، يعني لازم فرينه. هكذا جوست ندير لها هكذا لو طون لي تريح باه ندير لا فارس. انا لا فارس تاعي الاولى راهي واجده. حاولوا تخدموا لاباط نتاعكم برفق. فوالا، انا هذه في زوج كيسان ماء و اون دومي كويير ا سوب ملح، ليكيفالونس تاع اون كويير ا كافي سال، اي اوسي زوج مغارف كبار تاع لا سوب اوسي، زوج مغارف كبار.
تاع الزيت النباتي، تتحصلوا على الشكل هذا. و800 غرام فارينه، يعني الزوج كيسان تاعنا يديروا لي الحساب تاع 800 فارين، تاع 800 غرام فارينه. اما انا الفارين تاعي اللي نخدم بها راهي سين، عبيها نتحصل كل ديما على نفس ما نزيدش الماء وما نزيد والو. لكن اذا شفتوها جاريه تنجموا تلموا بالفارين، لكن من يفو با نحتاجوا اون بات دور ني اون بات لي الكول او ما. فوالا هاوليكم لو ريزولتا. فوالا درك نحطها هنايا في لو بيتران ترتاح. et on passe la deuxième étape. Alors pour la farce انا لهنايا رحت وجدتها parce que je sais ça va me prendre du temps. لهنا عندي 300 غرام de viande hachée غنمي، حطيتها في المقله مع شويه زبده وزيت، وزدت فيها بصله تقلى كلش مع بعضاه، وحطيت في الاخر الملح على حسب لو غو، والثوم وسي على حسب لو غو اللي تحبوه نتوما. الوغ تتحصلوا على لا فارس بالشكل هذه، بالشكل هذا. وعندي لهنا وسي فروماج تاع لا بول روج مخلط مع الشيدار، قصيتهم بوتي كوب كوب كاستم بشكل ده غردونوس كيبي كيما راكم قاعدين تشوفوا، قصيتهم بالشكل هذا. واللي يحب وسي يزيد فروماج، يعني اللي عندكم لي فروماج بقاو لكم في الفريجيدير تنجموا تستعملوا وسي الفروماج غابي غودا هذا. فوالا. وعندنا لا دوزيام فارس هذه اللي رايحه نطيبها كيما راكم قاعدين تشوفوا هكذا. رايحه نزيد لها برك شويه زيت هكذا، ونحطها فوق النار. بيان سور نزيد عليها شويه ملح، نحط لها القدر هذا بركه باسكو ما نساوش باللي السبناغ كيما يطيب يولي شويه فيه نسبه تاع الملح، دونك يولي مالح، ما تكتروش بزاف الملح فيهم. وعندنا وسي الفرomage رايحين نحطوا فيها، دونك الملح ايفيتي دو ميتر بوكو. درك نحط هنايا في الغاز ونعاود نرجع لكم نوريها لكم كيما طيب. الوغ هاو الشكل النهائي تاعها تاع لا فارس تاع لي زيبينار. كيما دابت كي كان بزاف السلق، اكيد كيما طيبوه رايح يلفا غيدوير، يعني رايح ينقص في الحجم نتاعو. وكيما راكم قاعدين تشوفوا السنينات تاع الثوم انا نحطهم في لافان باه تبقى النكهه تاع الثوم بارزه. كيما راكم قاعدين تشوفوا راهي سخونه، دونك لي فارس اللي تحطوهم في لي دو فارس اللي تحطوهم في الجزلمه elles doivent être froides، يعني صووك لازم يبردوا باه نقدروا نتحكموا فيهم، يعني نحطوا لا فارس بيدينا. درك تبرد ونعاود نرجع لكم. الوغ هاي ليكم لا فارس راهي بردت تماما حتى نقدروا نتحكموا فيها بيدينا، يعني نقدر نوزع بيدي. درك هذه نخليها ابار، ونروح نجيب لا بات اللي رقدت خليناها تريح. هنا جو في فاريني ان بتي بو باه نقدر جو فورم اون بول هكذا. بسم الله. يعني بهذا الشكل نعاود نرجعها ونعاود نقفل عليها بما نخليوش الريح، يعني لو كونتاكت يمس الريح يكون كونتاكت مع لا بات. اي ابري لا بات elle va faire une croûte لهنايا، يعني جونغ تشيح تنشف وتولي ديفيسيلمون يعني تخسر كاريمون. الوغ لهنا رايحه نحلها بالحلال تاعنا حنا. بسم الله.
تنساوش فارين باسكو لاباط راهي طريه هكذا. هكذا خير، تخدموا فيه براحتكم. شوفوا معايا مليح الطريقه كيفاش راكم قاعدين تحلوا. شوفوا لاباط كيما ريحت ولات تخرج دي بول. تحبوا ديروا لي بول تاعكم صغار تقدروا ديروهم، لكن انا نحبها شويه كبيره، لا فغي غوزلما يعني. ما تنساوش بو فاريني لاباط الدواتر كيما وريتها لكم. بسم الله. ما تكونش عندكم صعوبه وانتم تحلوا فيها. هكذا بهذا الشكل. هكذا ودركا نروحو نحطو لا فارس الاولى. بسم الله. اللي هي حمرخي وبصل وتوم. تحبوا تحطوا فيها المعدنوس حطوا كيما تكمل لا كويسون تاعها الاولى، كيما تكمل لا كويسون كيما طيب يعني لا فارس وكلش وشاحت من الماء. تحطوا على الاخر المعدنوس مقصوص وتزيدوا تحركوا وخلاص باه يبقى لو غو تاع المعدنوس بارز. نزيدو نحطو فروماج. تحبوا تحطوا زيتون وي ونور يعني هكذا. فوالا هذه لا فارس الاولى تاعنا حنا. منساوش عندنا دو فارس. بسم الله. نقصو بهذا الشكل. هكذا ونروحو نحطوها فوق طاجين، يعني فوق الطاجين تاع الكسره اللي نطيبوا فيه الكسره، يعني الطاجين تاع الحديد. درك نهز لا كاميرا ونحطها في لا كويزينيير فوق لا كويزينيير باه نشوفوا لا تروازيام ايتاب. الوغ درك رانا هنا نروح نقص في النار. نروح نقص في النار ونزيد لهنا. عندي لهنايا مغرف كبيره تاع زبده في 4 مغارف زيت، في 4 مغارف كبار زيت نباتي هكذا. بهذا الشكل. فوالا رانا هزيناها، راني هزيتها كيما راكم قاعدين تشوفوا. قصت النار راهي في موين. دركا نستناوها حتى طيب من التحت ونعاود هذه لابارتي تولي لتحت. نمسحها بشويه زبده وزيت كيما راكم شفتوا قبل ما ندورها، يعني كيما طيب لابارتي تاع لتحت هذه ديجا تكون مدهونه ونعاود نقلبها طيب. ومن بعد نروحوا اوسي الغوزلما تاع السبناغ نشوفوها نديروها بنفس الطريقه
وطيب بنفس الطريقه كيما هذه، ومن بعد نشوفوهم واجدين. لكن ما نخليكمش دركا، لازم تشوفوها دركا، تشوفوا كاع لي زيتاب كيفاش طيب، كيفاش ناكلها. شهيتكم في الجنه. واكيد شفتوا كيفاش درناها من قبل. هنا يعني نقطه مهمه، راكم قاعدين تشوفوا راهي الي غونفلي، دوك تبدا الفا غونفلي ان بتي بو كيما راكم قاعدين تشوفوا. هاوليكم شوفوا لا بات لازم تريح 20 مينوت، اكم دو 15 مينوت ا 20 مينوت، يعني ياكلشك يرمي دقيقه. لا بات نتاعكم لازم تريح pour avoir un bon résultat. نشوفوا فرش ما زالت بيتماكو زرا، يعني راهي اون كور دو كويسون. قبل ما نقلبها نخلطوا الزيت والزبده كما قلت لكم راه مع بعضهم. هكذا ونزيد نحمرها لي دو كوتي ونعاود نرجع لكم. هنا راهي سور فو دو باه تهز توجور فو دو، ومن بعد تعليو عليها فو موين. فوالا هاوليكم كيفاش لازم تكون الغوزلامه. هاوليكم درك اون فا باسي لا دوزيام غوزلامه اللي هي باللي زيبينار و فروماج. هذه اللي لازم تكون لا كويسونس تاعها، هذه لا كويسون تاعها لازم تكون كيما هكا على هذا الشكل. ماذا بيكم ما تحرقوهاش من فضلكم. ولو بلون دو طرافاي تاعكم هذا تاع الكسره ولا ستادير زيتوه المره الاولى، ما تزيدوش تزيتوه المره الثانيه، صوف الا شفتوه يلصق ديروه في مقله تاع هذيك اللي ما تلصقش، وديروه الشكل اللي تحبوه. اون توليكا الغوزلامه هي تجيب وهذه اللي قلت لكم عليها، يعني صدقوني وصفه من وصفات الاتراك المفضله. وهذه هكذا تنساوش ديروا لا فارين من قبل باه ما تلصق لكمش. على هذا فوالا بيان سور رايحين تهزوها وتحطوها في الطاجين بالشكل هذا. بالشكل هذا حطيناها في الطاجين تاع الحديد الطيب. ودرك انا نكمل الحبيبات نتاعي، ومن بعد ان شاء الله نشوفوهم واجدين اي جو في لي ديغوستي في بلاصتكم وشاهدكم في الجنه. اون سي دي ا توت الور. حبيت نوري لكم برك ان بتي ريزولتا بركا. شوفوا كيفاش لازم تتنفخ كيما هكذا. شوفوا هاهي، شوفوا يعني كيما تتنفخ لكم لاباط، سيتادير سي اون غوزلامه تري ريوسيت. دونك انا فريمون درك نروح نكملهم ونرجعوا كيما يكونوا واجدين ان شاء الله. اي فوالا لي غوزلامه راني طيبتهم لكم، شاهدكم في الجنه. هاو لو ريزولتا. Bien sûr, je vais la déguster devant vous. هي نورمالمون تتلوى. On va la rouler. مي انا نحبها مقصوصه باه تشوفوا كيفاش راهي من الداخل. سخونه نجمش تصوروا. الوغ هاي ليكم، هذه بالسبناغ واللحم مرحي اللي درتها. دوك ندوقها. Bien sûr, sans oublier le gozlama, اللي هو الايران. Elle se déguste avec ayran. Les photos, bien sûr, il est beaucoup plus bon que celui-là.
مي انا جو بريفير لا مارك هادي تاسيلي البن بريسك يشبه الايران تاع الترك، يعني جو كونساي فور سيت مارك. خفيف هايل يعني مليحه يعني وخفيف. حنايا مساعدنا في الدار يعني ما يدوخش. فوالا، نتمنى الوصفه تاع اليوم عجبتكم وتجربوها وتنجحوا في تحضيرها. ودرك ما عليا غير نقول لكم نتلاقاو في الفيديو المقبل ان شاء الله. ما تنساوش ديروا ان بتي جيم، بارطاجي لي فيديو تاعي اي ابونيفو ا ما شين. كان دينيزي تشوكي باكن بيقرش ما كزرع. سلام.